السلام عليكم الخوت، كنتمنى تكونوا كاملين بخير والطويرات ديالكم في صحة جيدة. اليوم جيت بغيت نوضح لكم واحد الفكرة اللي الأغلبية تصمت ليها وتيصدق ما داير والو. كاين الأغلبية تيبي يربي طيور نتاع الكنار ولا أي نوع من الطيور أخرى، وتيقول ليه شي واحد لا راه لا بغيتي دير هادي بغي خصك تشري سيباراسيون، بغي خصك دير هادي، بغي خصك تشري هادي، بغي خصك هادي. كاين اللي ما في الاستطاعش ديالو اش يدير، ما يبداش، يبقى تيتسنى حتى نهار يجمع الفلوس ولا شي حاجه. وراه اللي بيبدا تيبدا بحاجه بسيطه، ومن بعد راه تيبدا غادي تيكبر في المشروع ديالو حتى يولي حتى هو خدام بالسيباراسيون، خدام بشحال من حاجه. كما كتشوفوا انا اول خطره نخدم بشي سيباراسيون هي هاد العام هاجي اللي كتشوفوا فيها دروكا، راه هي هاد الجويجه اورانج اللهم بارك حاطه البيض. نهار الجمعة غادي نستقبلو ان شاء الله فريخات جداد. وكما تتشوفوا حتى انا نهار بديت، اما بديت لا بسيباراسيون ما بديت بوالو، بديت بقفص عاجي. وليت هاد الانثى هاجي هي اللي جوجتها فيه مع واحد الذكر اصفر، وبديت عاجي واستقبلت فراخ في صحة جيدة وبخير. كاين اللي تيقول لك لا ما تجرش اقفاص نتاع الخشب، تيجمعوا الفاش يديروا شحال من حاجة واجي يموتوا لك الطويرات وما غادي تصدق هاجي، وتيبدا تيكتر عليك في الهضرة وفي الفهامات وهو ما فاهم والو. راه الفاش غادي يجيك بسيباراسيون، غادي يجيك في مسرح، غادي يجيك فيهاش ما. الا بغيت تفادى هادشي خصك النظافة، تغسل الاقفاص ديالك واحد مرة ولا جوج في السيمانة. تعود العش تا هو تنقيه لا الدوزاغ، وتراقب الطويرات ديالك. ماشي راه الا بديتي لا درتي قفص ديال الخشب راه غادي يتربى عندك الفاش وما غادي دير والو. وكما كتشوفوا انتوما بلاتي نوريكم القفص فاش بديت انايا. القفص عادي بديت فيه حتى انايا وفرغت فيه الحمد لله، استقبلت فراخ جيدة وفي صحة جيدة، وبلاتي نمشي نجيبو ونرجع لكم باش تشوفوه. انتم الخوت كما كتشوفوا هذا هو القفص اللي دويت لكم عليه فاش بديت. هو قفص عادي ديال العود، ما عمرني واجهت فيه لا مشاكل لا فاش لا والو. ها هو داك الكارنيت اللي خدمت به فيه، وهداك فيه الاصفر، وهو زوجته مع واحد الانثى في الصفر. وتما ان شاء الله هاجي نستقبلوا فراخ يوم الجمعة ان شاء الله. وكما كتشوفوا راه تتبدا من والو الصراحه. الا جيتي تشوف تتبدا من والو غادي تقرا، ما كاينش شي واحد تيبدا من بزاف ولا شي حاجه، كلشي راه تيبدا من والو. ولا تبعتي ديك الفكره ديال بغيت خصك هاجي وهاجي ما عمرك دير. راه تصمت لراسك، خدم على راسك وراه غادي الله يسر لك. كما كتشوفوا راه هذا هو الفيديو ديالنا اللي جينا نوضحوا فيه هادشي هذا. وهاد القفص هذا راه هو فاش فرغت الموسم اللي فات، هو باش بديت كان قاع مهرس، لصقت من هنا ودير الكولا من هنا ويسرنا الله. وحنا ان شاء الله في هذا الموسم هذا بدينا كنستقبلوا فراخ اخرين اللي غنبارطاجيهم معكم منين في هذا الفيديو هذا، وبلاتي نمشي نجيبوهم. وكما كتشوفوا هادو هما الفراخ اللي استقبلنا من الام اللي في الكوريغلي، وداك الاب في الاصفر اللي شفتوه في القفص نتاع الخشب. هادو هما جوج فريخات اللهم بارك. هذاك الشعبيطات راه امهم اللي نتفاتهم كنت بتصاوب العش، وحذاري هاد القضيه هاجي ان شاء الله غادي نديرو عليها فيديو حتى هي ديال تحضير وانت العش الثاني. كما كتشوفوا هادو راه بداو حتى هما ياكلوا شويه الزوان، حطينا لهم الماء. داك شويه الميلونج راه هو باش تيبداو في الاول فاش تطفطموه. كما كتشوفوا هذا هو الفيديو ديالنا، كنتمنى تستافدوا شويه. وما عمركم تتبعوا الفكره ديال شي شخص، تبع الفكره تاع راسك
وان شاء الله راه غادي يسر بقلبها وغادي تخدم مزيان. وما تنساوش تبارطاجيو هاد الفيديو هذا وديروا ابونيو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي فيديو جديد. و نقول لكم دروك السلام عليكم.